يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة وإنا لا نثق إلا برحمتك. اللهم إنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحببنا إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأعمال فقومنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآسرنا ولا تؤسر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا قيام السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا ضعفاء فخفف في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا مرضا إلا شفيته ولا بلاء إلا رفعته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا من لا تراه العيون يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا الدهور. يا من يعلم مساقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار
ولا يواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل إلا ويعلم ما في وعره ولا بحر إلا ويعلم ما في قعره. إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، أنت المستعان وعليك البلاغ، أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس، وهوانا على الناس. يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين، إلى من تكلنا؟ يا رب المستضعفين، إلى من تكلنا؟ إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمورنا؟ أم إلى قريب ملكته أمورنا؟ إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الكريم، نعوذ بنور وجهك الكريم، نعوذ بنور وجهك الكريم، نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تحل علينا غضبك. اللهم إنا نعوذ بك أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام، اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام. اللهم إنا نعوذ بك من أن نزل أو نزل أو نضل أو نضل أو نظلم أو نظلم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا، أو نجهل أو يجهل علينا. يا ربنا تقبل توبتنا، يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا، واغسل حوبتنا. اللهم اغسل حوبتنا وأجب دعوتنا، اللهم أجب دعوتنا وثبت بحكمتك بقدرتك حجتنا، اللهم ثبت بقدرتك حجتنا، اللهم ثبت بقدرتك حجتنا. اللهم اسلل سخيمة صدورنا، اللهم اسلل سخيمة صدورنا. اللهم اجمعنا بقدرتك على كلمة واحدة،
اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا كما ألفت بين الصحابة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلحنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم واهدنا سبل السلام، اللهم واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا. اللهم احي الدين كله في العالم كله. اللهم اجعلنا دعاة اليك والى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم ايدنا بتأييدك، اللهم ايدنا بتأييدك. اللهم اغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم ارزقنا بتلاوة القرآن، اللهم ارزقنا بتلاوة القرآن. اللهم نفرنا بالقرآن، اللهم اهدنا بالقرآن. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم لا تجعل القرآن علينا حجة يوم القيامة، اللهم لا تجعل القرآن علينا حجة يوم القيامة. اللهم اهدنا بالقرآن ونفرنا بالقرآن وزينا بالقرآن. اللهم قومنا بالقرآن. اللهم ارزقنا بتلاوته وطلاوته، اللهم ارزقنا بتلاوته وطلاوته. اللهم نفرنا بنور القرآن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعط نفوسنا تقواها، اللهم أعط نفوسنا تقواها، اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا المسلمين، اللهم احفظنا المسلمين، اللهم احفظنا المسلمين. اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظ بلاد المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها، من مشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم. اللهم إنا نعوذ بك أن نغتال ويغتالوا من تحتهم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم افحص البقعة المباركة، اللهم
اللهم احفظ بقعة المباركة. اللهم احفظ بقعة المباركة. اللهم احفظ بقعة المباركة من الحرمين والشريفين ومن حولهما من المسلمين. اللهم احفظهما اللهم احفظنا المسلمين من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم احفظ البقعتين الحرمين. اللهم احفظ من حولهم. اللهم احفظ بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلاد المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، في المشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اللهم ثبتنا على ما تحب وترضى. اللهم ثبتنا على ما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير.